هلوز everybody. اول حاجه حابب اوجه اعتذار لكل اصدقائي اللي عملوا كومنتات وما ردتش عليها، وده لان الكومنتات ما كانتش بتظهر عندي اقسم بالله، واكتشفت متاخر ان في كومنتات غاليه من ناس غاليه ظهرت بعدين. وان شاء الله قررت اني اطلع كل الكومنتات اللي تيجي على اخر فيديو حتى لو كومنت واحد. وحابب اشكر كل صديق دعمني بلايك او كومنت، واقول لكل صديق اشترك بالقناه نورت قناتك يا قلب اخوك. وحابب انوه على نقطه مهمه شباب، باخر فيديوهين قلت ان المنهوات على موقع مانجا تايم، وده لسبب مهم ان لو الملخصات عجبتكم اقدر اتواصل معاهم اخليهم يكملوا القصه ويترجموها، لان معظم المنهوات مش كامله. واسف طولت عليكم، بس كانت مقدمه مهمه بالنسبه لي. ويلا صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ونشوف اشعار بيظهر لبطلنا ديم قتل 33 وحش، والوظيفه اللي جات له مبارز وساحر ولص ومقاتل وقناص ومستخدم دروع ومعالج ومراكب وكيماوي وبتاع خضار، تقريبا كده ما خلاش حاجه الا وخدها. وبيجي اشعار لبطلنا انك اخترت وظيفه، وبيجي له اشعار تاني وتشوف ان في دايره سحريه ظهرت من تحت بطلنا وهدومه اتغيرت. مبروك يا معلم اختيارك لوظيفه مركب. بينصدم كل المغامرين انه اختاروا وظيفه المركب وشكلها ضعيفه اصلا. بيقول له ورع يا ابن الغبيه، ما لقيتش غير ما ياتيك الوظيفه دي وتختارها. يا جدعان الجمدان ده، بنلاقي السيف الصغير اتحول لخنجر جامد فشخ، ده كفايه شكله اصلا الله الوكيل. وبيجي له رساله من النظام ان التركيب نجح، وبيقول كده معدات المخفيه الاولى اكتملت. شكلنا كده هنشوف اللي محدش شافه يا جدعان. بيعرفنا بطلنا ان في العالم دوت في نظريه بتحدد قوه المغامر عن طريق مستوى ومهارات الوظيفه، وان في معدات واسلحه قوتها عكس اللي بتقوله النظريه دي، والاسلحه والمعدات دي بتكون مخفيه بذكاء جدا مش سهل انك تجيبها. بنلاقيه بقى ماسك الخنجر الفخم اللي عمل له تركيب الجزء اللي فات، واللي يعتبر برضه من الاسلحه النفيه. وبتنقل بينا المشهد لقريه المغامرين الجدد، وبناخد بالنا ان في فانلات واشرطه وبناطيل وفساتين منشورين على الحب. ناخد بالنا برضه ان في القريه دي في مخلوقات كتيره زي الجن والبرمائيين بني ادمين. بتشوف بطلنا وهو بيتصور في القريه بيقول حتى المكان ده نفس اللي كان باللعب. انا تعبت يا رجاله من كتر ما بقول له يا ابني انت بقيت في اللعبه اصلا. بنلاقي بطلنا واقف ساند على حيطه وبياكل تفاحه كان سارقها، بيقول انا حصلت على المعدات المخفيه اول حاجه زي ما كنت مخطط، بس دلوقتي بقى يا ترى هبدا منين بقى؟ اقول لك منين وما تزعلش يا قلبي. بيفهمنا بقى ان الهدف من اللعبه دي، وبنشوف خريطه عليها جماجم، وبيقول ان في 7 قارات كل قاره فيها زنزانه واحده بس من الرتبه اس. دورنا بقى نختم الزنازين دي. انا مش عارف هو مطلع لسانه لمين بروح امه، بس ما علينا. بيقول انا لازم اقوي نفس الفتره دي، وشكلي كده هبدا اخلص على الابراج من دلوقتي. بنشوف بقى وهو نازل من سلم وشكله كده هيبدا على حامي ورايح الدايره مرسومه على الارض، وبنعرف ان ده مدخل زنزانه من رتبه سي. بناخد نظره من جوه الزنزانه وبنعرف ان الزنزانه دي عباره عن غابه ضخمه، وان الغابه دي مليانه حراس كتير. بنشوف بطلنا اللي واقف على الدايره اللي مرسومه على الارض، وبيجي له رسالتين من النظام. اول رساله لقد دخلت الزنزانه، تاني رساله انت تخرج الا لما تخلص على كل الوحوش اللي جوه، يا تطلع ميت وهنشيلك خشب وندفنك. تظهر بقى احصائيات بطلنا، هسيبها شويه او وقف الفيديو عشان تقراها لو انت مهتم. اللي عمال يفكر مع نفسه بيقول ان افضل مستوى تدخل فيه الزنزانه دي ما بين 17 و35 تقريبا. احلف. وما انت داخلها بمستوى واحد ليه يا نجم؟ فاكر نفسك سوبر مان؟ ومره واحده بنلاقيه اخد باله من حاجه وبيبص عليها وبيقول في نفسه يا ولاد الورمه، ده أنا لسه ما خدت نفسي، هو انا لحقت اتحرك حتى؟ اول وحش قبل المستوى 17 ده انت هتنفخ. وبتشوف الوحش بيهجم عليه وهو عباره عن نبته شيطان اللي بتاكل البني ادمين. بيستدعى بطلنا الخنجر واللي طالع في الفصل ده باسم الحريش. بيقول في نفسه ان شاء الله اقدر افوز عليه ومش هيفشخني الوحش ابن الغبيه ده. بس فرق المستوى بيني وبينه 16 مستوى، فرق كبير جدا. طب مره واحده بيمسك الخنجر وشكله بيجهز للهجوم، وهو واقف في وضعيه شياكه وفخامه، بيقول ان لو بلعت ضربه واحده من الوحش ده انا هطلع على اللوبي. طبعا الرجاله اللي بيموت في العالم ده بيموت في الحقيقه كمان، بس انا قلت اللوبي دي كرمشانه مني وكده. وبنشوف الوحش وهو بيهاجم على بطلنا، وشكل بطلنا هيتلسع لما جسمه يعلم. بيتفداها بطلنا على اخر لحظه بينط في الجو وبيقول احيه، دي الضربه سريعه جدا بس عادي ما يهمنيش، اصلا عارف كل الحركات بتاعت الوحش ده. وبيجهز هجومه وبينط على الوحش وبيقول له بعد الهجوم ده انت هتبقى مكشوف، ونقاط ضعفك كلها مكشوفه عليا. وبوم بيقوم نازل فارق ابوها نصين. وبيجي له رساله من النظام مبروك يا بلحه، انت ضربت الوحش ضربه حرجه واتفعلت مهاره الخنجر القويه مهاره عين العقل يا ولدي. وبيجي رساله ثانيه مبروك لبلحه، قدرت تهزم نبت الشيطان من مستوى 17. وبنلاقي بطلنا اللي فرحان انه هزم الوحش والمستويات شغاله ترف عليه، وبيطلع من مستوى واحد لمستوى 10 مره واحده. بيكمل كلامه ما كنتش اتوقع من قتله النبته ديت هاخد الخبره دي كلها، 9 مستويات من هجوم واحد بس، ده انا كده هفشخ الواقع واجيب منه قواقع. وبيعرفنا ان الصحه والمانا دول بيترفعوا تلقائي اول ما ترفع مستواك، يعني مش بيتزودوا يا رجاله زي القوه والدفاع وكده. تظهر بقى نافذ بطلنا اللي فيها الاسم والمستوى والوظيفه، وبناخد بالنا ان معاه 45 نقطه يقدر يوزعها على القوه او الدفاع او الذكاء. بيكمل كلامه ان كل مستوى بيرفعه بياخد 5 نقاط اضافيه. لول، كل ليفل تاخد 5 نقاط، دي حاجه فله الفله. وبوم بيقوم مفجر الواقع وبيقوم موزع كل ال 45 نقطه اللي كسبهم كلهم في الدفاع، اللي بيطلع من 27 ل 72 نقطه. شكله كده والله اعلم هيبقى دبابه متحركه. بيكمل كلام بيقول ان انا بالسلاح هجومي قوي واقدر اعمل ضرر كبير، عشان كده انا حولت كل نقاطي للدفاع. بتشوف بطلنا هو بيحب في الخنجر، وبيقول له فضلك الدنيا ماشيه عنب يا عنب. بيطلع بقى تعريف عن السلاح، هسيب لكم هو كمان او وقف الشاشه واقرا مواصفاته لو ما قريتهاش الجزء اللي فات. وبيكمل كلامه ان قوه السلاح ده لسه ما ظهرتش لسه. انت بتهزر ولا إيه يا معلم؟ ده بمهاره واحده يخليك تقتل الوحش زعيم بضربه، يعني تسرحش. امال لو فتحت ال3 مهارات كمان هتدمر الكوكب بصبعك ولا ايه؟ بياخد بطلنا باله من حاجه ويقف مره واحده بيقول يا حلاوه انا متحوط في كل مكان.
ديم هو ده تعبان من 3 رؤوس اللي بيسموه الهيدرا باين؟ لا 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 يا رجاله، دول طلعوا 3 تعابين بس انا اللي عيني مش جايب. وبنعرف بقى ان الوحش ده اسمه ثعابين السوداء ومستواها 23 لول. يعني 3 وحوش في 23 ضد بطلنا اللي في ال10، انت هتتفشخ يا باشا شكلك. بتشوف بطلنا اللي باين على مناخه القلق، وبيقول التعبان الاسود ده اصلا قوته شبه قوه زعيم زيزان. وقبل ما بيخلص كلامه بيلاقي التعبان بيهاجم عليه وخلاص بيقرب منه، وبوم بيهاجم عليه التعبان وده بطلنا في اخر لحظه. هو بيحاول ياخد نفسه بيقول يا تعبان يا ابن التعبانه، وحش عنيف زي ما كان في اللعبه بالظبط. وبنلاقي تعبان تاني بيهاجم عليه من ظهره، بس ايه ده ثواني يا رجاله، هو تعبان باين واحده يكونش ده ملك الدجال. وبوم بيهجم هو كمان على بطلنا اللي بيفداها بصعوبه. وبيلاقي الثلاثه اللي قرروا يهجموا عليه مره واحده وهو بيحاول يتفاداهم ويبعد عنهم. بتشوف بطلنا بيقول انا لازم اهدى شويه، انا عارف نقاط ضعفهم وطريقه هجومهم. وبنشوفه هو بينط وعمال يقول انا مش هقدر اقطع فيهم حاجه الا رقبتهم. وبنلاقيه رايح ناحيه رقبه واحد من التعابين وهو بيقول ضربه واحده كفايه، ولسه بيجهز خنجره علشان يضربه في رقبته. بيدخل تعبان تاني في الموضوع وينقذه ويصد الضربه دي بجسمه. بنلاقي بطلنا اللي مصدوم من اللي حصل بيقول ما هذا بحق وراك الفرخه، بيحموا بعض. وبوم مره واحده بتطلع صوت عضه. فاجئ بقى وبطلنا بيتفاجئ لما تشوف بطلنا التعبان عضه من كتفه. بيجهز بطلنا خنجره وبيقول يا ابن صنو فيش. وبوم بيعمل سلاش بخنجر بيطار رقبه التعبان اللي كان عضه. بيجي له رساله من النظام ابو كبالحه انت قدرت تهزم تعبان وخدت خبره عنبه وطلعت مستوى 10 من مستوى 13. بتشوف بطلنا اللي بيقول يا ديك امي يا جدعان، ده الوجع ابن جزمه شديد قوي. وبيظهر معلومات بطلنا وبناخد بالنا ان كل بقى من الدفاع 8 نقاط اصل 169. وجاي له تحذير اهرب وانفذ بجلدك يا ابن العبيط هتموت يا غبي. بنلاقي بطلنا اللي فرحان وسعيد زي ما كنت متوقع بالظبط. بيعرفنا بقى ان كان عنده حق لما زود كل النقاط اللي خدها من ليفل 1 لحد في ال10 كلهم في الدفاع، وانه بالتوزيعه دي ضمن لنفسه انه يقدر يتحمل اي هجوم وبيكون معاه فرصه تانية انه يقدر يفوز، وانه لو زود كل النقاط اللي هتجيله بالدفاع مش هيحصل له اي حاجه ولا يتصاب ولا مره في الزنزانه دي. مش كده وبس، لا ده بوشكاش محفوظ بيضحي بيقول كمان انه حقق الشرط كمان. بس شروط ايه يا حماده اللي حققتها؟ بنلاقيه قاعد بين التعابين اللي بتهاجم عليه وهو بياخد نفسه وجاله رساله انك استوفيت الشروط لحمايه مهاره الخنجر الثانيه. وتشوف رساله باحصائيات بطلنا واللي بتشوف السرعه فيها طلعت بوم من 19 ل 190. ديم بتشوف بطلنا اللي بكل فخامه وقوه بيفعل مهاره جديده. وبناخد بالنا من راس التعابين اللي اتقطعوا. تظهر بقى احصائيات الخنجر واللي بنعرف منها ان المهاره اللي استخدمها بطلنا من شويه وقدر بيها يقطع رابط التعابين ديت مره واحده واللي اسمها قدره الحاج، وانها من ضمن مهارات الباسف اللي بتكون شغاله على طول بس لما بتحقق شروطها. وبنعرف انها بتزود 10 اضعاف السرعه وشروط تفعيلها زي ما قلت لكم لازم تكون نقاط دفاعك وصحتك قليله جدا وخلاص هتموت. بيجي له سلام من النظام عاش بلحه قدرت تهزم تعبانين لوحدك عاش فشخ. بيقول بكل تناكه وعنطسه انا مستحيل اموت من دلوقتي. وبيجي رساله من النظام وبنشوف انه كسب خبره كبيره وطلع من مستوى 13 لمستوى 17. وبنلاقي جثه تعبين اللي قتلها وهي بتختفي بالتدريج. بنشوف بقى هو قاعد بيريح جسمه وماسك كتفه اللي اتعض فيه ويقول دلوقتي اقدر اعالج اصابتي، بس لو عالجتها دلوقتي قدره السرعه الفائقه هتختفي لان من شروطها لازم يكون صحتي ودفاعي قليلين. بيضحك ضحكه خباثه كده ويقول مستحيل استغنى عن المهاره دي واستغل خبرتي ومعرفتي في الزنزانه دي. وبعد مرور شويه من الوقت بنلاقي وحش باربع عيون بيهاجم على بطننا ومره واحده بيبلع في بقه ضربه سلاش وبينزل على كرشه ميه. وبناخد بالنا من بطلنا اللي بقى مغرق دم بيقول هو فرحان والسعاده على وشه اديني يا متدلع ودلعني. الوحوش الضعيفه دي عباره عن نقاط خبره زي الفل. ونشوف هو قاتل وحوش كتيره من انواع مختلفه بيقول انا هحاول ل 10 اضعاف السرعه دي الى 10 اضعاف خبره على اساس انه هيستغل السرعه ديت في قتل الوحوش بسرعه اكبر يعني وكده. وهو ماشي عمال يغني ويدندن بيقول له مفيش مشكله ان افضل ارفع مستواي كده وانا رايح لحد الزعيم، بس انا محتاج اجمع كام عنصر قبل ما اخش في قتال مع الزعيم. ايوه بقى شكله في تركيبه تانية قويه جايه بطريق وسع. بتطلع قائمه بالاغراض اللي محتاج يجمعها ازازه ميه صغيره فرع شجره صغير من العشب الشائك حبتين توت من الحمض قوي على دوده صغيره وشويه اوراق جمع واهم حاجه زهره الدم المتفتحه وبذور هريري. بامانه ربنا الشبه انا طالع ديكي في الدقيقه دي. بنلاقي بطلنا اللي واقف مبدون وبيهجم عليه الدب قرن احمر من وراه بيقول يا دين امي طلبات كتيره قوي عشان في الاخر اجيب مركب عنصر الرتبه دي. بنشوفه هو قاعد على الدب اللي كان بيهجم عليه في جو كوميدي كده بيجهز نفسه بقى وبيمشي بيقول خلوني انجز نفسي واجمع العناصر المطلوبه قبل ما اروح للزعيم. وزي ما اتعودنا على المظاهر الخلابه اللي بالعالم ده بنشوف جو جميل وشلال ناس وطيور زقزق. بنلاقي بطلنا اللي فارش منديله على الارض وعمال يحط عليه المواد اللي جمعها. وبنلاقي على جرف بحره وهو بيقطع زهره من ضمن المواد وبيقف بكل سعاده وهو ماسك حبايه من توت الحمض وبيقول عظمه على عظمه كده الدنيا ماشيه زي الفل. وهو قاعد بيتامل في حبايه توت بيسمع واحد بيقول مش هو ده البيضان جيم فاري. طبعا هو هنا بيتريق على بطلنا بيلف بطلنا بيشوف مين بيكلمه بيقول ده شكله من قريتي. بنلاقي بقى عيل براس كلب وهو بيتنمر على بطلنا وبيقول لهم بصوا يا رجاله مين اللي قاعد هنا. وبيقول له بطلنا انت بتعمل ايه هنا يا بلح وانت فاكر نفسك مغامر ده انت عيل مالكش لازمه. قال بيعرفنا بطلنا ان ابو راس كلب
كلب ده اسمه جوليوس، وانه بقى مغامر من حوالي سنتين او 3. بيكمل ابو راس كلب تريقه على بطلنا بيقول له قول لي ايه المعدات الباطنه ديت، هو انت كمان بقيت مركب؟ والله انت صعبان عليا، انت كمان مش عارف تشتري معدات لنفسك عدله وجديده زي الناس؟ وبيسالوا الواد اللي جاي معايا هو ده صاحبك؟ بيقول له ولا اعرفه، ده عيل جربوع ابن جرابيع، وهو من نفس قريتي اللي انا اتربيت فيها وانا صغير، وانه افقر عيل في قريتنا كلها. وبيكمل تريقه بس بطريقه وسخه شويه، وبيعرفنا ان ابوه مات وهو صغير وامه تعبانه ومكسحه ومش بتقوم من على السرير. بناخد بالنا من بطلنا اللي مش بيهتم لاي كلام اصلا بيتقال، والله لو منه اقوم اقعدهم على راس الخنجر. بيقول بقى بطلنا هو صحيح ابويا مات وانا صغير، واختي لحد دلوقتي بتهتم وبتعالج امي، وعشان كل ده انا قررت ابقى مغامر عشان اكسب فلوس. بيقول له ابو راس كلب انت بتبص لي كده ليه يا روح امك؟ شكلك حنيت لعلق زمان يالا. وبيمسك بطلنا من الشيرت وبيفكر بطلنا امه بشخه ولا اسكت ولا اعمل ايه اللي ميتك امك. ومره واحده كلهم بيسمعوا صوت زئير وحش قوي جدا، وبيطلع بقى ان الصوت المرعب ده هو صوت الزعيم بتاع الزلزال اللي بنشوفه في غايه الفخامه والقوه، وشكله هيفشخهم كلهم. وبيجي رساله من النظام تم ظهور زعيم الزن، وان اسمه سايكلوب. اللي بيلعبوا موبايل ليجند يا جدعان هيموتوا الضحك دلوقتي لانهم عارفين سايكلوبس في اللعبه عامل ازاي. المهم ان ده زعيم من مستوى 31 بينادى ابو راس كلب لصاحبه انت واقف بتعمل ايه عندك يا ابن العبيطه؟ اجري يا مجدي. نلاقي بطلنا اللي على وشه القلق والرعب بيقول انسى يا معلم، الزعيم حدده كهدف ليه خلاص. يا ديك اهل على الرعب يا جدعان. شوف الزعيم اللي شكله مرعب وهو بيهاجم على الواد اللي كان معاهم، وبوم بيفرتك في خد ويلزقه بالارض. بنلاقي بطلنا اللي واقف مصدوم بيقول احمس دفعته زي البرص. ابو راس كلب اللي بيشوف صاحبه بيتفعس بينهار ويقع على الارض من الرعب. وبنشوف الزعيم اللي بيبص عليهم وبيقول لهم اللي هلمحه همرجحه، وان الزعيم ده عنده مهاره العين الواحده. بنشوف بطلنا اللي الزعيم بيهجم عليه هو كمان بالشجره اللي ايديه، بيقول بطلنا في نفسه فرق المستوى بينه وبينه كبير فشخ. ده غير كده عنده نقاط دفاع كتيره جدا ومستحيل ان اي هجوم من هجومي يوصل له اصلا. وبيجري الزعيم على بطلنا بوم ضربه بيكسر الارض من قوه الهجوم. بناخد بالنا من بطلنا اللي هرب من الهجوم ده بسرعه كبيره جدا، بيقول في نفسه احيه هو حددني كهدف ولا ايه الاعور ابن العوره ده؟ تطلع رساله من النظام عشان تريح قلب بطلنا اللي تم رصدك بواسطه الاعور ابن الاعور، وحالف لا يفشخك. بتشوف بطلنا اللي بيقول مفيش حل تاني قدامي غير، وهو بيسرع الخنجر بتاعه، والزعيم اللي بيجهز ضربه تانيه على بطلنا، وبوم بيهرب بطلنا بنط. ونشوفه هو عمال يتفادى كل هجمات الزعيم، بيقول ما تحاولش يا اعور انا حافظ كل حركاتك، ده غير ان انا معايا مهاره تسارع الحاكم، فالوضع بقى سهل جدا. ونلاقي ابو راس كلب وهو شايف بطلنا عمال ينط يمين وشمال وبيهرب من كل هجمات الزعيم بسرعه جدا وهو مصدوم. بيقرر بطلنا ان هو يبطل هرب ويجرب يهجم عليه وهو بينط على سلاح الوحش ويطلع عليه. بيحاول يهجم عليه الزعيم بايده، بينط بطلنا من على ايده وهو بحركه بهلوانيه حلزونيه زعبطيه بيطير في الجو. بنلاقيه انه وصل لظهر الزعيم وبيقول له قشطه جدا واديك جدا، رقبتك مكشوفه يا ابن العور، ده انا هظرفك ظرفه تدلدل رقبتك من على جسمه. وبيجهز نفسه عشان ينزل بهجوم على رقبته. مره واحده بنلاقي بطلنا بيقول احيه قفشت ابن الجزمه، بس بيلحق ينفذ هجومه على رقبته من ورا. بيقول احيه ده يا دوب كل اللي عملته اني عورته تعويره صغيره. وبنشوف مكان ما ضربه بطلنا بنلاقيه يا دوب عوره 2 سم. بيجنن الزعيم وبيحاول يهجم عليه، وبنلاقي بطلنا اللي انصدم من لما لقى الزعيم بيهجم عليه وهو واقف على رقبته، وفي ثانيه بيكون بعيد عن هجوم الوحش اللي بيضرب نفسه بايده الغبي. بيقول صعب جدا ان اهزمه بسبب فرق المستوى بيني وبينه. بتشوف ابو راس كلب وهو مستخبي تحت الشجره وعمال يبص على بطلنا اللي عمال يتحرك بسرعه كبيره جدا. بنلاقي بطلنا بقى اللي جاب اخره وشكله تعب او اتحسد تقريبا، بيقول انا على الوضع ده مش هينفع ببصله، لازم افعل المهاره دي. بس مهاره يا ابن الحلال اللي قصدك عليها شوقتنا، عرفنا ان معاه العيش بالشاك والتوت الحمضي وزهره الدم، لازم بقى ادور على الباقي بسرعه. وبيحاول يهرب من الزعيم، بيقول لو دورت هنا هلاقي باقي المتطلبات. وبيلمح بعينه الواد ابو راس كلب وهو مستخبي بين الاعشاب ونايم على بطه زي النسوان. ومن حسن حظ ابو راس كلب ده كل العناصر اللي ناقصه بطلنا حواليه، بذور هريري واوراق الجمجمه والدوده. بيبص له ابو راس كلب وهو عينه بتقول له طب بص لي كده ليه يا عم، انت عايز مني ايه؟ وربنا ما انا سلقت الجبنه. ونشوف بطلنا الاصيل الجدع وهو بيجري ناحيه ابو راس كلب، والزعيم بيجري وراه وشكلهم يضحك فشخ. وابو كلب بيقول له اجري بعيد عني يا ابن الجزمه، وفي اقل من الثانيه بنشوف بطلنا اللي قرب من ابو راس كلب وبيجي له رساله من النظام انك حصلت على الدوده وبذور هريري واوراق الجمجمه. وهو بيجري على بحيره جميله وسط الغابه الجميله، بيقول اخيرا جمعتهم. لول ده كان بيجري على البحيره عشان يجمع اخر عنصر اللي هو الميه. بنشوف بقى بعد ما جمع كل المواد بيقول تركيب، بناخد بالنا من عمليه التركيب اشتغلت وبيجي له رساله مبروك يا بلحه ركبت بنجاح. وبنشوف ازازه شكلها فخم، ودي كانت النتيجه من التركيب، وان اللي ركبه ده كان عباره عن سم من الرتبه ايه، وليه تاثير قوي جدا انها بتعمل تسليم للهدف وبتقلل من صحته كل ثانيه. ولو راس كلب يا حمار يا ابن الحمار السايكلوبس ده عنده مناعه قويه ضد السموم، وحتى لو شربها مش هيستمر فتره طويله معاه. بنلاقي بطلنا اللي واقف في البحيره وهو بيتامل السم اللي عمله بيقول له عارف يا روح امك كل ده. وبنشوفه هو بيستخدم سائل التعبان الاسود اللي اخذه من التعابين، بيعملوا تركيب مع السم اللي عمله تركيب من شويه، ويطلع تركيبه قويه وبيطلع سم اقوى من الرتبه. بيتفاجئ ابو راس كلب بيقول ديم طلع عنصر عمل له تركيب مرتين. اوبا على الجمدان يا جدعان، بيعمل تركيب للمره الثالثه، بس المره دي بيركب السم مع الخنجر بتاعه. بيتجنب ابو راس كلب من اللي شايفه من بطننا واللي شغال عمال يعمل تركيبات، وبيجي رساله من النظام تم تركيب السم على الخنجر والرتبه غير معروفه. بتشوف بطننا اللي واقف بفخامه ومعاه الخنجر اللي شكله بقى اسطوري وعمال يطلع هاله قويه جدا، بيقول اهو ده بقى شكل الخنجر الحقيقه شويه ملاطيع. بيتفاجئ ابو راس كلب ويبص على بطننا بيقول هو ايه اللي بيحصل هنا؟ بعد عمل تركيب مرتين بيركب على السلاح اللي بيكسب 3 اضعاف في القوه.
وبيطلع الزعيم زي خازوق من ورا ابو راس كلبه اللي عمل حمام على نفسه وهو واقف، بيقول بكل تناكه وغرور وهو ماسك الخنجر الفشيخ: انتك تستنى كتير يا بغل يا ابن البغل انت، يلا جهز نفسك للجوله الثانيه، ده انا هفشخك واجيب ناس تفشخك. بيهجم عليه الزعيم وبنلاقي ان الزعيم ضخم بغباء، وبوم بيضرب ضربه قويه بتكسر الارض من قوتها، وبتشوف بطلنا اللي اختفى من قدام الضربه وعمال يتحرك بسرعه جدا، ومره واحده بيظهر جنب راس الزعيم وبيقول له: انا عارف كل هجماتك يا بغل. وبنلاقي الزعيم اللي مصدوم من قوه وسرعه بطلنا اللي بينزل عليه بهجوم بسرعه كبيره جدا ورا بعض في ظهر الزعيم. وبيجي رساله من النظام: تم تسميم الزعيم سايكلوبس وهتقل نقاط صحته كل ثانيه. بنشوف الزعيم وهو بيعمل حاجه بتبطل مفعول السم، بيطلع بطلنا زي خازوق بيقول له: انا هفضل اضرب فيك لحد ما يبلغ صاحب. وكل شويه تطلع رساله انه تم تسميم الزعيم، وبرضه يبطلها الزعيم ويضربه تاني وبيسممه، وبرضه يلغيها الزعيم وبيضربه تاني ويسممه. والمره دي بنلاحظ ان السم بدا ينتشر على رجل الزعيم، وبنشوف بطلنا واقف على كتف الزعيم واللي باين على ظهره كله تسمم، وبيطير في الجو وبيقول في نفسه: هي دي الضربه اللي هتجيب اجلك يا عين امك. وبيمسك بطلنا خنجر وشكله ناوي يغرزه له في التوته. اسف يا جدعان، ده طلع بيحاول يغرزه له في عينه. وبنلاقي الزعيم اللي عمال يصرخ ويصوت زي النسوان بصوت عالي ومش قادر يقاوم الهجوم، وبيجي رساله من النظام: انت عملت انجاز كبير جدا يا بلح، وتم تنشيط مهاره عين العقل. لو نسينا شباب المهاره ديت فدي بتعمل ضرر 3 اضعاف لما تسيب العدو في نقطه ضعفه. وبتشوف الزعيم اللي مبيبقاش قادر يستحمل خلاص وبيقع على ركبه ويقوم واقع في الارض ميت، وبيجي رساله من النظام: لقد فشخت انا عملاق سايكلوبس وخدت كميه نقاط خبره لوز اللوز يا لوز. بنلاقي ابو راس كلب اللي كان مستخبي زي النسوان بيقول: احمس انتوا اكيد بتهزروا، ده هزم الزعيم لوحده. بنشوف بطلنا اللي واقف بكل فخر وتحس انه بيشكر الخنجر على الواجب اللي عمله معاه. بيبص هو ابو راس كلب لبعض وزيري بيو بياخدها جري بيقول: هيفشخني هيفشخ. بتشوف بطلنا وهو بيرجع الخنجر الحقيبه وبيقول: انا مش عارف قتلته ازاي بس قشطه، المهم ان انا نجحت. بيفتح الحاله وبتظهر الحاله بتاعت بطلنا، ناخد عليها بصه كده سريعه: المستوى 23، الوظيفه مركب، الصحه 8/169، احيه ده كان فاضل له تفه ويموت. نقاط الضرر 18 من 65، القوة 21، الدفاع 72، الذكاء 30، السرعة 190. ومتعلمة باللون الأحمر كده بتعرفوا إن هي في حالة تقوية. نقاط الضعف 11، بقول قشطة مستواي ارتفع شوية وهفكر في السرعات دي بعدين. وبيقفل حالة النظام. خش بقى على المهم، بيجيله السلام من النظام: مكافأة هزيمة الزعيم 350 ألف ذهبية. أوبح، بقى مليونير من أول طلعة، وكسب عنصر نابل عملاق من الرتبة دي. بنلاقيه بقى متحمس والسعادة هتبص من عينيه، بيقول قشطة جدا ويديك بيدا، خدت دهب كتير فشخ مجرد ما قتلت الزعيم، هبقى ابعت الفلوس دي لامي. يا سلام على بر الوالدين، اصيل يا ابني اقسم بالله. ويكمل كلامه ان افضل ميزه لما تلعب لوحدك انك بتقدر تاخد كل الجوائز لنفسك ومش بتوزعها على حد. وهو بيشاور بصباعه على جائزه بالله عباره عن مقله عين العملاق الرتبه جي، وبنعرف ان هو عنصر منظره يقرف الكلب بس بيتباع بسعر عالي. بنشوفه وهو بيتنمر على المكافاه، بيقول سيبنا من شكلها وهو بيضحك. بنلاقيه متحمس جدا لان العين دي تعتبر واحده من المواد اللي هو هيحتاجها علشان يعمل تركيبه ويطلع معدات مخفيه جديده. ولو وصلت لحد هنا يا صديقي يبقى انت باشا مصر وعم الكوكب، وارفع اللايك بقى لو نسيت، واشترك لو انت مش مشترك، وشارك الفيديو مع الشله وشله الشله لو حابب دعم اخوك. يلا اشوفكم في ملخص جديد، مع السلامه.